إن اتحد معناه فمع تشخصه وزع علم جديدة يا رب. خ وفيه بحث نقول فديك تمرينه أنت شو عندما تكلموا قوله قرا إن اتحد معناه إن اتحد كمعناه متحد ونوصل بشارع شيء ما تقول اتحد معناه ذكر كي يعني وحد معناه سوا واحد وا بيشي معناه واحد وا فمع تشخصه نسرتنا تشخصنا سمعنا إيه جزئية سردنا جزئية تدينا سرد جزئية تدينا قوله وزعان ما تقول كده وزعنا غلق أنا يعني وزعنا متشخص ونبيع علم ده وزعنا ما أنا إيه بحسب الوزع فاحتمال وزع وزعنا غسوه فيش في دون الاستعمال باستعمال كي لأن ما يكون مدلوله كليا في الأصل ومشخصا في الاستعمال زكاة كمشي لأن ما يكون مدلوله كليا زكاة كمشي مدلول معناه كلي في أصل كي أو مشخصا في استعمال كي لكن شيء معناه خسر كلي ده أصل كي خو استعمال سر مشخص كي لك قرا لك اسماء إشارات شو لك اسماء إشارات شو قرا على رأي المصنف بريد سماني المصنف باني فكر ذيك إنه لا يسمى علما أغيت ولكي سو لا يسمى علما أغيت علمه إنه ولكي نعم فكر ذيك أنا فنزل المصنف باني إذا كذا وزعان كذكر كل ذي شو وزعان إذا ما أنا متشخصي نبي أغيت أعلمي شو وزعان ما أنا متشخصي أغيت بعلمي نداخل قرص ذاك أنا اسماء إشاراته شدي معناه كل ده بس الكي خو استعمال كده مشخصا استعماليجي تتابع علم نو ولكي وها هنا كلام آخر دلت كلامي آخر ذيك إلا كنا كتابك سوقه وها هنا كلام آخر دلت بالكلام ذيك بيشوي خ أغداد أقول ما تقول كده شو مراد معناه شو قالوا تقوله شو تبي إيه تحد معناه معناه بيا متحد يا أبو أحدي ده بخيني يقوله يابا بيشوي موزوله تحقيقني بيشوي شو متى موزوله حقيقة دي يا غش ديك ده لفظ استعمال شوي ده فكر ده كنه نبيكم متى مقابل لفظ كبي أو كتابي لنبي كلفظ كبي أو كتابي لنبي لكم متى لفظ حقيقة مالي سؤال لفظ حقيقة معناه حقيقة مالي نبي ده حقيقة مجاز شديك أنا رست بيت دقيقش معرفه أقسام المتكسر المعناكي أقسام سك متكسر المعناكي نبي خلق شمارين ده دقيقة شديدة حقيقة مجاز ده أقسام متكسر معناه نسيكي أو كده سويك شيء ده غدا ديك استعمال شوية لفظه برابر أخبرك ده لفظ حقيقة مجاز شوية بيه وكنبي كيف تاويلني كم متى حقيقة نبي نبي خش لين واسماء إشارات شدي بيش اسماء إشارات بنزل مستند باني ده داخليجي بس متكسر المعناكي سكي داخليجي أو ده واحد المعنى وزي أهلانك تأخذ دراك ذكر كلي واحد المعنى ذكر كلي ليس بتسكي تكشى وها هنا كلام آخر أنت بليو كلامني وهو غداري أن المراد بالمعنى بهذا التقسيم شو مراد المعنى ده تقسيم سلام إما الموزله تحقيقا أو موزله تحقيقا وي بيشوي أو ما استعمل فيه اللفظ يا غير شديك استعمال شوي سن اللفظ لفظ سواء برابر أخبر ذا كان وزع اللفظ بأزايه تحقيقا أو تاويلا كذا وزع اللفظ مقابل لك تحقيقا وي أو تاويلا بعد الأول نبينا فأول باني لا يصح عد الحقيقة والمجازي نسك يشمال الحقيقة أو المجاز من أقسام متكسر المعنى أقسام متكسر المعنى والمجاز هذا مجاز أقسام متكسر المعنى بيشوي وعلى الثانية كبدين احتمال والي شديك استعمالي لفظ يدخل داخلي به نحو اسماء الإشارة مثل اسماء الإشارة باني ومثال مسند باني متكسر المعناكي ليك داخلي كنا او حالات تاخذيك ذكر كلي واحد المعنى ذكر كلي ويخرج عن افراد متحد المعنى او يزيد افراد متحد المعنى فلا حاجة في إخراجها نشتد زورته بإخراج دقيقة التقييد بقوله تقييد تبديق الباني شو وزعان